مالي على هاد الصداع وهاد شي مشاكل، نقلب على امراة اخرى. Je suis la bonne personne, j'ai la meilleure des personnes. C'est ma femme, الحمد لله. السلام عليكم، فيديو اخر جديد. جينا اليوم Juan-les-Pins، بغينا نوريكم هاد المدينة زوينه، ولكن كان الريح بزاف بزاف بزاف. واحد la vue هنا نوريكم زوينه. Dommage، كاين البحر هنا en face، لقينا كافي هنا باش نجلسوا، ولكن الريح الا كنتو تسمعوه راه بزاف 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 بزاف. جلسنا هنايا في واحد الكافي هنا ناخذ كافي، كاين شوية الشميشه كتدخل. Qu'est-ce que tu penses? هاد البلاصة Juan-les-Pins معروفة فيها، كيسكنوا فيها غير les juifs، اليهود هاد البلاصه. سميوها Juif-les-Pins ولا Jérusalem، مش Juan-les-Pins، خاطرش بزاف. Ouais، les boutiques وكلشي كتلقى فيهم غير اليهود. وبرشا توانسه، وفما يهود توانسه برشا. ما c'est partout اليهود. اه، لهنا بالخاص هنا برشا يهود توانسة معروفين معناتها. Mais خسارة الطقس محلاه جي، اما برشا برشا ريح، الريح au moins يعمل 100 100 كيلومتر. 100 كيلومتر. كنا غنجلسوا واحد en face مع البحر، مع الشميشه، حدا الرمله، كاينين des places تماك، ولكن ما تقدرش حيت الريح بزاف بزاف بزاف. Mon café préféré، noisette. شنو خديتي انت؟ Crème chantilly. Crème chantilly. Chantilly. Chantillon، هذه crème chantilly chocolat viennois يسمى، شوكولا chocolat بال chantilly. Là, c'est pour prendre des kilos. Pour prendre des kilos, c'est top ça. وعلاش خديتي انت؟ باغي تاخذ des kilos؟ Non, خاطرش je compte sur toi باش تكمل معايا. لا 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 لا، انا كافي صغيرة مازال عليا. اول مرة نشوف هاد المعلقة بحال هكا. هذه برافو، هذه c'est pour les creuser. ما عندناش في الدار بحال هذه. Non. كناخذو بحال هكا باش كتصاوب موخيتو، كتبغي تخلطو خاص معلقه بحال هكا. Ouais، هذيك voilà. تو هذا on va savourer ça tranquillement. انا كناخذ ديما un petit biscuit مع le café، كيعجبني هادشي. Non, il y a déjà du sucre. Moi, la crème chantilly est déjà sucrée. Avec le chocolat, il est déjà sucré. Donc, ندير il ne faut pas rajouter du sucre. انا ماشي قهوة قاصحة الصراحه، غير خفيفة هذه، ما قاصحاش بزاف. هذه بال nuage، كاش تسميو nuage نتاع الحليب. مخلطه. مش كريمه، mais c'est un nuage، non، nuage معناتها c'est الناس اللي عايزين قهوة راه غيفهموك شنو قلتي. Voilà، ممكن تسمعوا. عرفتي، مرة مرة كتخرج وتاخذ un café حدا البحر، واخا ما يكونش البحر حداك، صراحة واحد الاحساس كنحس به انا، ما عرفتش واش انا بوحدي ولا كلشي هذا الاحساس. Merci، merci، merci beaucoup. عرفتي بس زوين انك تسكن في شي مدينة كيكون فيها السياح، انا كتحس براسك ديما vacances، كتخرج كتلقى الناس جايين vacances، حتى انت كتحس براسك واخا تكون خدام، باش كتخرج كتلقى راسك راه حتى انت vacances، خصوصا الناس دابا شهر 10 وكيجيو كيعوموا واخا كيكون البرد، كيبغيو يستافدوا، فكتحس براسك ديما بصح. انا كده بصراحة كي نمشي نخدم ما نحسش معناتها نخدم، يعني معناتها ديما vacances. من غير شوية كيكونوا السلبيات، انك بحال ال parking ما كتلقاش فين تكاغي الطوموبيل، ما كتلقاش فين، بزاف الناس في les courses، كتبغي تقداي كتلقى بزاف الناس، ولكن الصراحة انا كنفضل زعما نسكن في شي مدينة اللي سياحه، بلاصة ساكنين فيها حنا سياحيه، فكنفضل نسكن بحال هكا زعما. Parking gratuit، ريت في Antibes، Juan-les-Pins، هذا ال zone الكل نهارين gratuit. ولكن à partir هادي راه مدينة مش شهر 10، انا كنهضر على زعما مدينة فاش كتسكن فيها السياحة ماشي حاجة خايبه، حيت ديما الناس كانوا كيقولوا ما كيعجبنيش مدينة سياحيه، كنبغي السياح يجيو. بصراحة انا ما حسيتش بمشكل، بالعكس انا كيشجعوني، كنحس براسي بحال vacances العام كامل. العام كامل vacances. احنا ريت نعمل لكم les vidéos ديما vacances، وانا نخدم الحمد لله وما تحسش نخدم بصراحه. ها مرتي تحسها ديما ديما vacances، ديما نخرجوا في شط البحر، اي بلاصة معناتها. لهنا في ال Côte d'Azur حاجة باهيه هي اي بلاصه، معناتها اي مدينه، مدينة قراب لبعضهم، واي مدينة على شط البحر، معناتها تمشي كلها لشط البحر معناتها، وديما فما بلاصة ايطاليا قريبه علينا. يعني هنا المدن كاين مدينة حدا مدينه، يعني تقدر ديري كل نهار مدينه، بحال مدينة لاصقه على مدينه. بحال دابا حنا في المغرب ما بين مدينة ومدينة كاين كتلقاي الاراضي خاويين بزاف، عاد توصل لمدينة اخرى، يعني تقريبا minimum 10 كيلومتر قبل ما توصل لشي مدينة اخرى. هنايا لا، انت راه غادي بالطوموبيل، كيقول لي راه دخلنا مدينة اخرى، كنقول ليه امتاش؟ كيقول لي راه هنا المدن كيتفرقوا بالواد، فاش كيكون الواد واد صغير صافي راه دخلتي مدينة اخرى. فتقدر كل نهار دير Antibes، كاين Cagnes-sur-Mer، كاين Cannes، كاين موناكو. موناكو ما بعيداش علينا حنايا، تقريبا نص ساعة راك في موناكو وساعة راك في الطاليان، يعني تقدر دير في نهار واحد. فاش جات عندي صاحبتي ديك المرة فاش كنتي خدام انت، مشيت انا وياها، بغات جات عندي، درنا الطاليان، مشينا حتى للطاليان وفي الرجوع دزنا لموناكو وعاودنا دزنا لنيس. درنا ثلاثة الدول في نهار واحد: طاليان، ايطاليا، موناكو وفرنسا. يعني تقدر دير هادشي كامل في نهار واحد. صحيح، خاطرش موناكو هي في فرنسا ما يتسمى principauté، معناتها تسمى autonome، معناتها وحدها، كل بلاد وحدها، ما تسماش معناتها نتاع فرنسا معناتها. Voilà. فالحمد لله على هذه النعمه. الصراحة انا كنشكر الله على هذه النعمة انك ساكن، زعما الصراحة البلاصة ساكنين فيها زوينه، تقدر تخرج، كاين فين تخرج، tranquille، calme. بغيتي تبقى في دارك calme، راه كاين le calme. بغيت تخرج، كاين des endroits فين تخرج. حتى كي تشوف المنظر برك تكون معناتها سارح وفي مخك وتكون متهني معناتها. والله واحد حتى يمشي على شط البحر هو لاباس عليه، يقول الحمد لله. خصوصا انا حاجة وحده كنهضر فيها، ما كايناش شي بلاصه، ما خاصكش تقلب على البلاصة الزوينة ولا البلاصة المناسبه، خاص تقلب على الشخص المناسب، حيت الا كنتي مع الشخص المناسب واخا في شي بلاصة ما زويناش راه تحس براسها زوينه، حيت اللي كيهم هو الشخص المناسب اللي معاه، la bonne personne، c'est pas la bonne place. Oui, c'est vrai, oui, il faut être avec la bonne personne, صحيح. Ça, c'est très important. واش انت مع la bonne personne ou pas? Ah, moi, j'ai la meilleure des personnes. مش la bonne personne, j'ai la meilleure des personnes. C'est ma femme, الحمد لله. صراحة أنا صراحة معاه ما كنحسش بالملل، ما كنحسش براسي مغربة. كنت خايفة في الأول من الغربة، كيقول لك الغربة خايبة وداك الشيء. أنت تحس الغربة من المغرب ولا الفاميليا نتاعك؟ لا لا، الصراحة ما عمري حسيت بالغربة، حيت الحمد لله زعما ديما واقف معايا في الحوايج الخايبين، الحوايج الزوينين. دابا ندير لكم فيديو نعاود لكم زعما ديك الظروف اللي مريت بها انا في الاول. يعني الصراحة هذا الراجل وقف معايا بزاف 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 بزاف. كان راجل واحد اخر في بلاصتو ما غاديش يكمل معايا المشوار حتى لهنايا، يعني غنقول مالي على هاد الصداع وهاد شي مشاكل، نقلب على امراة اخرى. ولكن الصراحه زعما طلع راجل، راجل ونص. هذاك سما الحب، سما الحب وكا. وانا مرتي زاده aussi تحب برشا، كل يوم توريني معناتها كذا les actions والكلام و quotidien معناتها كل يوم. وبصراحة الحمد لله احنا لاباس، on est heureux، كلنا متهانين مع بعضنا. المهم هو احنا ensemble. هذاك المهم. زعما ماشي مهم شنو عندنا شنو ما عندناش، المهم هو اننا عايشين بخير انا وياه، ما كاينش مشاكل. ضروري شوية مرة مرة مشاكل، ولكن المشاكل اللي كيقدروا تحليهم ما كيمشوش بعيد. فهذا هو المهم من الحياه. والحمد لله عائلتي صحة مزيانه الحمد لله. هادشي اللي كنتمنى، زعما هادشي اللي كيتمنى الانسان من الحياه، انه يكون بصحة مزيانه، عائلته الحمد لله عليهم تما بصحة مزيانه. ما عندناش مشاكل احنا، حتى العائلة نتاعنا ريتو. هادشي اللي قلت كل واحد، كل واحد ولا كل واحد وحده، معناتها ما نلوجوش معناتها المشاكل وما نلوجوش التقطيع وتريش كما احنا نقولوا في تونس. تقطع وتريش. التقطيع وتريش هذا احنا انا ما نحبوش بصراحه، هذا نكره، نموت ونفوت ونبعد معناتها المشاكل، نبعد عن المشاكل، وديما عيشتي كلها هكاك معناتها tranquille بصراحه. مع عائلته ما لقيش مشكل، اختو ولا عمرها دار كنتلاقاو par rendez-vous، يعني ما كتجيش عندي تجي تدق عليا، ساكنة في المدينة حدا مدينتي، كتجيش تدق عليا، خصنا تعيط ليا وتقول لي واش مساليه، واش نقدر نجي عندك، ولا قلت لها لا عندي شي حاجة ما كتقلقش. فما عنديش مشكل. وفاش قالوا قال ولا خويا ولا شي حاجة بعيده، باه حتى هو في هكاك داخل سوق راسو، ما كيشوف حد، ما كيمشي عند حد، عايش بوحدو، زعما ما لاقيش مشاكل مع عائلته، بعادين عليا، عندنا علاقة مزيانه، هذا هو المهم. عائلتي كذلك زعما عمرهم ما قالوا شي حاجة خايبة عليه ولا حاولوا زعما يديروا شي حاجة في العلاقة ديالنا ديما. كيشكروا عزاز عليهم، حتى هو صراحة كيحترمهم، كيقدرهم، كيدير بحسابهم. فهادشي اللي كتمنى، الحمد لله. الحمد لله، الحمد هذا لله. هو الاساس، السر من الزواج اللي كيكمل، فاش كتكونوا نتوما مفاهمين. وخصوصا راجلي ماشي من داك النوع اللي ودينا اللي كيبقى يسمع هضره الناس، كيسمع انه هذا قال لا هذه. وراجلي كيشوف ديما مصلحتنا، مصلحتي انا وياه، شي حاجة اللي مناسبة لينا انا وياه كيديرها. واحد اخر يقول لي شي صاحبو ولا عائلته شي حاجة ما كيسمعش ليهم، حيت عارف في الاخر اخر الحياة غيلقى لي غير انا وهو، ما غيلقاش صحابو ولا عائلته ولا شي حاجه. فالحمد لله il est intelligent، ما لقاش مشكل في هادشي. الحمد لله. وما حكيتش حاجة اخرى نسيناها زاده لهنا، معناتها كنا نحكيو معناتها ما نحسوا روحنا ديما vacances، خاطر شي زاده عندنا ال touristes العام كامل. c'est هذه aussi كل قلتها touristes. لهم، قلت لهم انا بلاصة كتسكنوا فيها راه touriste العام كامل. هذه داكشي فيها كتحسي touristes touriste. العام كامل، معناتها كي ترى touriste النهار كامل كيقول لي يتكلم كيقول لي يتكلم بالشني. ماما كتعيط لي ولا دارنا، كيقول لي ما غتجيش في الصيف لعندنا. كنقول لهم انا الصيف الناس كيجيو عندي لهنايا وانا نمشي نهرب من هنايا. كنقول لهم الصيف لا لا، الصيف نبقى في داري مع انا السياحية هنايا، وتا البرد نمشي للمغرب ولا كانت شي حاجة الصراحه. المغرب بالك شي معناتها في الشتاء وقت لا، المغرب تا هو زوين، كنا مشينا حنا المغرب زرنا، هو اول واحد فاش راجلي كان كيجي للمغرب زرناه كامل، فشفنا كلشي في المغرب. داكشي علاش يعني ما كنمشيوش دابا للمغرب بزاف، حيت صافي زرناه. يعني الا مشيت كنمشي عند عائلتي. هادشي اللي كاين، وتهلاو في راسكم، و merci beaucoup pour les commentaires اللي كيشجعونا نديرو des vidéos اخرين. صراحة كاين les commentaires اللي زوينين بزاف، وشكرا بزاف، كنشكركم بزاف. هادشي اللي كاين. Merci pour les commentaires respectueux surtout، merci. Ouais, merci. شكرا، ان شاء الله تكونوا ديما respectueux برك وكاو. غنخرجوا دابا نمشيو نمشيو نعملوا دوره في المدينة وين نتمشاو شويه. ما قدرتش نصور لكم حيت كاين البرد بزاف، يعني صراحة ماشي ديال التصوير اليوم. وهادشي اللي كاين، تهلاو في راسكم. هاي في الامان، بالسلامه.